ساحة الوثبة. اليوم 12/12، الساعة 9:49. الوضع مستقر حاليا، ماكو، بس عندنا هنا الشباب وقوات مكافحة الشغب، عبور الصبات، غاز مسيل للدموع اكو، اي رصاص حي ماكو. مثل ما تشوفون الاعداد زينة.